أما الآن حفلنا الكريم مع مشاركة من الشاعر العقيد ركم مهندس مطلق بن سعيد الذيابي، شارككم فرحة هذا المساء، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعد الله مساء الجميع بكل خير. أولاً نذكر الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. أتقدم التهنئة الصادقة لربعي في هذه المناسبة السعيدة، وأخص مهندسنا الكبير الذي كبر حظه في هذا المساء بهذا الجمع المشرف، وأدعو له بدعاء الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. أتيت شاعراً ولست متحدثاً. باسم القبيلة أشكر المشايخ اللي شاركونا فرحتنا وتحدثوا من خلال هذا المنبر الراقي، الشيخ حمود بن دخيل الله أبو هليبة على تبرعه ووقفته، والشيخ عمر بن سلطان البقمي، وكذلك كلمة الأديب الأستاذ محمد بن سبي. أما فيما يخص القبيلة فأنا أرحب بالجميع أجمل ترحيب باسم قبيلة عتيبة قاطبة، وباسم قبيلة الديبة بشكل خاص. التبرع أتى من بادرة، وأنا لست منافقاً ولا أحب النفاق، وربي بذلك عليم، لكن ما قام به الشيخ غازي بن بشير الذيابي من مبادرة أتت بسنة حسنة، وكل الحضور شاهدها في هذا المساء. ولا يستغرب العلم الطيب من الشيخ غازي بن بشير، فهو من سلالة تاريخ معروف، ومن قبيلة معروفة من قبيلة الذيبة، ويحمل مجد تاريخي عبر حقبة تاريخية، وهو وعمانه وإخوانه وجماعته خير من يحافظ عليه وخير من يجسده على أرض الواقع. أشكره شكراً خاصاً حيث رفع روسنا قبيلة عتيبة بشكل عام وقبيلة الذيبة بشكل خاص، وأصبح لمبادرته ما نراها الآن من الوجوه الخيرة من رجال الأعمال. وشهداء الواجب هم شهداء للجميع، ومجدهم للجميع، أسأل الله أن يرحمهم وتغمدهم برحمته. ووطننا يستحق منا الكثير، ووطن لا نحميه لا نستحق العيش فيه. لا أريد الإطالة، باركت العريس ورحبت بالضيوف، عندي كلمات أتمنى أن تنال استحسان الجميع. نبدأ بذكر الإله ولا حد غيره، ذكره سندنا دوام الدوم، نبدي به: يا الله طلبناك في عونك وتوفيقك، ونطلبك خير الكلام، نجيد تصويبه إلي شهر والشوارد ما تفارقني، ودايم إعزاز القصايد عندي تجيبه، لو كان الأعمال والأيام تشغلنا في ماقف شاعر ما طول الغيبة، ودي قصيدة تسجل للزمن مني، قصيدة وافية شيلة وترحيبة. أخوي وافي وأنا أوفي مع الوافي، أخوي وافي وأنا أوفي مع الوافي، وشلون موفي بعد جتني مكاتيبه، ولأجل الوفاء والأخاوة هجرس الشاعر يبحث عن أجزل القصيدة الطيب ويجيبه. البارحة والقصايد شرعت عندي في ماقف ما لها صده وتجنيبه، وسرجت خيلي وروضها على الماقف ماقف، ولكن هاجس شعر يوميبه، وقضيت ليلي أبي هذي وأبي هذي، شاعر وهاجوس بحر الشعر يسريبه، وما عسفت القوافي يوم روضها كل الشعر والقصيد يروح ماليبه، وإن كان في حفل ربعي ما حضر شعري هذي تسجل تراها أكبر مصيبة، وإن كان في حفل ربعي ما حضر شعري هذي تسجل تراها أكبر مصيبة. والحمد لله تجلت درة المعنى، تطابقت شاعر وشعر وهناديبه، جات القصيدة
ماقف شاش له راسي يا خالد الماقف ان تبخص وتدريبه اخوان وعيال عم وماقف واحد ماقف تعلى عن اهل الشك والريبه والشعر يحضر على ويقات والشعر يحضر على ميقات ميعاده وسفينته ساحل الامجاد ترسيبه يا مرحبا بالجميع تقولها ربعي ويقولها مطلق نيابه عن عتيبه يا مرحبا بالجميع تقولها ربعي ويقولها مطلق نيابه عن عتيبه يا مرحبا عد برق اللاحة مزونه وعداد حجاج مكه زاروا الطيبه ويا مرحبا عد ما ذعذع هوى الغربي ترحيب يعجز على الانسان تحسيبه يا مرحبا بالجميع تقولها ربعي هم تاج راسي صدارة ربعي الذيبة يا مرحبا بالجميع تقولها ربعي هم تاج راسي صدارة ربعي الذيبة قبولهم للضيوف شرف عتيبة والعود والجود والعود الأزرق فايع طيبة الحشو وسط الصيانة ذاك ديدنهم شر السامعين من جميع القبائل والحاضرين وحقيقة لا يفوتني أن أحيي بضيوف القبيلة ولا يستغرب منهم الوفاء سواء من جمهورية اليمن الصديقة وأخواننا في اليمن أو من جمهورية مصر العربية أو من مملكة الأردن وأهلا وسهلا بالجميع في محلهم عند أخوانهم في بلدهم يا مرحبا بالجميع تقولها ربعي هم تاج راسي صدارة ربعي الذيبة قبولهم للضيوف يشرف عتيبة والجود والعود الأزرق فايع طيبة الحشو وسط الصيانة ذاك ديدنهم والضيف دايم تكمل له مواجيبه ألاد نايم هل الأمجاد والفزعة إن جات للعرف عرف وحرب حريبة ألاد نايم هل الأمجاد والفزعة إن جات للعرف عرف وحرب حريبة أفخر بهم وأعتزي وتزيدني طالة الطيب ربعي على القمة معازيبه عون الصديق وملاذ الجار والعاني وعدوهم قسمها الخذلان والخيبة نرعى السلوم ونجدد للوطن بيعه نرعى السلوم ونجدد للوطن بيعه وأمر الملك سمع وطاعة ونمشي به دون الوطن كلنا وارواحنا فدوة واشيب عين العدو والله واشيبه هذا وطننا وحنا كلنا دونه نحب برده ونصبر في ملاهيبه اللي وقفنا بوجه المعتدي يثبت والمعتدي فعلنا غصبا يهذريبه والامر الملك كلنا بالسمع والطاعه سلمان درع الوطن بالعز والهيبه الامر الملك كلنا بالسمع والطاعه سلمان درع الوطن بالعز والهيبه ودون الامن والوطن بالموقف الثابت وحماه الاوطان نصعد في مراقيبه واليوم يوم لها الافراح تتجدد وحفل تميز بتنظيمه وترتيبه وزواج خالد وخالد فعلها الخالد تهواها الافعال والامجاد من طيبه خالد زبون المراجل راعي الوقفة وفعل الزحازيح يقف به ويحريبه مهندس قمة الأمجاد هندسها صقرا تعلى عطيبات مضاريبة عسى الفرح ما يغادر عن سما خالد وعساه دايم تحقق له مطالبه واللي حضر كلهم ترى الهدف واحد مشاركة فرحته والطيب توجيبه وبضيوفنا مرحبا تقدير أكررها والشعر أمام الجميع يزين تهذيبه صلاة ربي عدد من في الحرم صلى على رسول الهدى اللي ساكن طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صح لسان الشاعر العقيد ركم مهندس مطلق بن سعيد الذيابي السعد حل وحان الأنس والسمر وأشرق الحفل ترحيبا بمن حضروا يا مرحبا بعديد الغيث منهمرا أهلا وسهلا بكم
ما أورق الشجر. نستكمل مشاهدينا وضيوفنا الأعزاء روعة هذا المساء الشاعري.